السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم طالب ميمي في فيديو جديد يتعلق بطلبة سمستر 4 سونتر انيفرسيتي لومير، أو بالضبط في وحدة لا كونتابيليتي دي سوسيتي. في هذا الشابتر إن شاء الله أو في هذا الموضوع إن شاء الله غادي نحاول على الأقل اليوم غنعطيكم واحد التقديم بسيط ماشي على لا كونتابيليتي سوسيتي، وإنما غادي ندخل مباشرة للشابتر الأولى نظرا لأنه ما كاينش الوقت وماشي مهم أنكم تعرفوا ديك لانتروداكسيون الأولى أون جينيرال. يعني إلا عرفتو لي زيكا ولا عرفتو غير بعدا كيفاش كنخدمو لا كونطابيليتي سوسيتي براتيكمون تيوريك ما كيهمش في لا كونطابيليتي سوسيتي. يعني 95 اكثر من 99% من لا كونطابيليتي سوسيتي فهي براتيك ولا نوت ولا براتيك الا دو كيستيون ولا كاع تروا كيستيون ولا فري فو اللي غادي يكونوا في التيوريك نطرقوا لهم ان شاء الله من بعد الا بقى لنا الوقت. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نهضر لكم على لا كونستيتيسيون سوسيتي ونشوفوا هذا الشابتر غير بعد المبادئ الاساسيه الاولى كيفاش غير غنولي نعرف ندير لا كرياسيون ديال السوسيتي ولا كيفاش غنولي نعرف ندير لي زيكريتير جورنال بالنسبه لدوك لي زوبيراسيون اللي كتعطاوني غير كالاساس في الكا نورمال في لا ليبيراسيون توتال سوا في اون نيميرير سوا في اون توتال اش غنفهمو من بعد. الوغ انا باغي نكري سوسيتي اش خاصني؟ خاصك كابيتال. فاش كنهضرو على الكابيتال اي سوسيتي ميمكنش تكريا الا ما كان عندها واحد راس مال اللي هي غادي تبدا به. يعني ميمكنش انت تبدا واحد لا سوسيتي وما عندكش كابيتال. هاد الكابيتال كتكون من اش؟ كتكون واحد لونسومبل دي زابور. شنو هما لي زابور؟ هما دوك المساهمات اللي كيجيبو لنا لي زاسوسي ولا لي زاكسيونير اللي كيكونوا معنا في لا سوسيتي وبغاو يكريو معنا لا سوسيتي. هاد لي زاسوسي كيجيبو لنا تروا كاتيجوري ديال هاد لي زابور اللي هما اصلا المجموع ديالهم كيساوي لنا لو كابيتال. هاد لي زابور ممكن يكونوا نيميرير غادي نشرحو شنو هما، ممكن يكونوا ناتور غادي نشرحو شنو هما، وممكن ايضا يكونوا اندستريال غادي نشرحو شنو هما. اول شيء فاش كنهضروا على لي زابور اون نيميرير انا كنقصدو فاش كتجيب معاك مساهمه ماديه ماليه لارجون اون اسبيس، يعني شي حاجه واحد لا غبار عليها. فاش كنهضروا على اون ناتور هي فاش كتجيب لي شي مساهمه عينيه، يعني كتجيب لي شي حاجه ملموسه مقيوسه توشابل. سيتادير انك تقول لك انا مثلا كاسوسيي كنساهم معك الشركه انت باغي دير اونتربريز، انا عندي واحد اللوكال نقدر نعطيه ليك باش دير فيه لادمينستراسيون ديال هاد لا سوسيتي. لا كونديسيون انا نولي شريك معاك بهذاك البورسونتاج. يعني هاد لي زابور ناتور يقدر يكونوا مثلا لوكال، يقدر يكون مثلا باتيمون، يقدر يكونوا مثلا ماتيريال دو ترونسبور، نقولو مثلا نفريك ماتيريال دو ترونسبور، ممكن يكون ماتيريال دو اوتياج، ماتيريال دو لانفورماتيك، ممكن يكونوا يعني بزاف. فاش كنهضر على لي زابور ناتور كاين بزاف فواتور ايتيليتير، بزاف ديال الحوايج اللي هما اون ناتور. يمكن فون دو كوميرسيال، فون دو كوميرس، تيران، اي حاجه هي ممكن نساهم معاك بها في لا سوسيتي. ولكن شنو المشكل؟ انه هاد اونيمير يعني باين باش كون جبت لك مليون جبت لك مليون، هذاك المليون ديال الدرهم مثلا راك عارف البورسونتاج ديالها، مي لو بروبليم اساسي هنايا شكون باش مثلا الا جا ليا هو واحد اللوكال باش نقدروا انا شحال كيسوى هذاك اللوكال. كاين واحد الخبير، واحد الكوميسير دي زابور، هو خبير كيعرف القيمه ديال اي حاجه. مثلا هذوك لا سوسيتي اللي باغا تكريا كتدي ليه هذاك الشيء كيعطيها واحد القيمه محدده، وكنولي نقول ليه فوالا مسيو انت عرفنا كتبتي لي اللوكال، ولكن هذا اللوكال ها شحال كيسوى ديال لي زاكسيون اللي تقدر انت ساهمتي معايا. فوالا يعني هذه الثاني. بالنسبه للثالثه كنهضروا على لي زابور اندستري. فاش كنهضروا على لي زابور اندستري سيتادير هما لو سافوار فير، ليكسبيريونس، لا كاليتي. يعني شنو عندك، شنو كتعرف. مثلا كنقول لك انت غادي تكري سوسيتي غادي انايا ندخل معك شريك، ولكن انا راه عندي اكسبيريونس وهذا ونقدر نجيري لك هذيك لادمينستراسيون ونوصلها لك لواحد البيت لوكراتيف اللي انت كتقلب عليه. تيقول لك واخا دخل معايا ماشي مشكل. ولكن في لا كونطابل سوسيتي هاد لي زابور اندستري غير تعرفوا عليهم فقط، ما غاديش نخدموا بهم في لي زيكريتير كونطابل وفي بزاف ديال الحوايج.
دونك اول حاجه شنو خصنا نعرفوا عليها انه الا بغينا نكريو اي سوسيتي خصنا كابيتال، والا بغينا نديرو كابيتال خصنا لي زابور. شنو هما لي زابور؟ هما لي زابور اون نيميرير، لي زابور اون ناتور، ولي زابور اون اندستري. لي زابور اون نيميرير فلوس، لي زابور اون ناتور هما شي حاجه اللي مثلا في ليليمون اكتيف، لي زابور اون اندستري ولا سافوار فير ولا ديك الاكسبيريونس ولا اي حاجه. كاينين تسميه اخرى فاش كيقول لك لي زابور بيور اي سامبل، لي زابور ا تيتر اونيرو، ولي زابور ميكس. فاش كنهضر لك على لي زابور بيور سامبل يعني جبتي لي مساهمات بيور سامبل يعني خاليين من لي ديت، ما فيهم حتى ديت، ما كيتسالك شي واحد شي حاجه. جبتي لي فلوس، جبتي لي وجبتي لي دي زابوناتور صافي، ما عندكش شي كريدي ولا شي حاجه ولا شي فورنيسور كيتسالك شي حاجه، ولا عندك شي بروفيزيون على شي كليون، ولا عندك شي بروفيزيون على ان ستوك، ولا عندك شي امورتيسمون ولا شي حاجه، عندك داكشي بيور سامبل. بالنسبه لي زابور اتوش اونيرو هما هذوك لي زامورتيسمون لي بروفيزيون اللي عندك اللي ديت لك كيتسالك شي واحد وانت جبتيهم معاك قلتي له انا بغيت نساهم معاك نعطيك فلوس ونعطيك، ولكن راه كيتسالك شي واحد. دونك هنا خصك ضروري انك الا بغيتي تساهم كتعطيو ديك لي زابور وانت كتولي تفرق شنو هما لي زابور بيور سامبل، شنو هما لي زابور اتيتر اونيرو. كتشد لي زابور بيور لي زابور كاملين تنقص منهم اتيتر اونيرو غيعطوك لي زابور بيور سامبل. لي زابور ميكس هما بجوج يعني بيور سامبل و اتيتر اونيرو. حنا غير تعرفنا عليهم فقط يعني غير شي حوايج اللي هما ساهلين. دابا شنو بغينا نعرفو كيفاش يعني القضيه كاينه في لا كونستيتيسيون دو سوسيتي باش نفهمو كيفاش الخدمه ديالو ساهله. نهار لا كرياسيون كتكون شي حاجه سميتها بروميس. شنو البروميس؟ هو الوعد، يعني انا وعدت واحد لا سوسيتي انني غادي نجيب لهم وحنا مجموعه من ليزاكسيونير وعدنا واحد لا سوسيتي غنجيبو ليها لي زابور ديالنا، خاصها هي تقيدهم في في النهار لو جور دو لا كونستيتيسيون كنسميو حنا لي زيكريت ديالنا بروميس. يعني كنديرو لي زيكريت بحال هكا. انا حاولت ندخل نيشان باش نربحو اللغه، من بعد ان شاء الله نديتايو في لي زيكزيسيس شحال حاجه. يعني النهار الاول انا باغي ندير واحد الكابيتال ديالي بحال هكا، هذاك الكابيتال هو اللي انا محتاج. هذا الكابيتال شنو هو؟ هذا الكابيتال هو داك لونسومبل دي زابور. هما جابوا لي زابور، اشنو غندير لهم انا؟ غادي نسميهم فواحد الكونت سميتو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي. الا وقفت هكا قلت اسوسي كونت دابور اون سوسيتي نقدر نجمع فيهم لي دو اون ناتور ولا اون نيميرير. بغيت نفرق ندير دابور اون سوسيتي اون نيميرير وندير عاوتاني اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور. هذه قلنا كنسموها هي بروميس، كتكون في لو جور دو لا سوسكريبسيون ديال لونتربريز. غنعطيك اكزومبل، غناخدو مثلا لابليكاسيون عندنا اش واحد لا سوسيتي كاما يكونستيتي واحد 2015 دارت لا كونستيتيسيون 2015 قال لك اسيدي باغ ان كابيتال دو 700 اف درهم، يعني دارت لا كونستيتيسيون ب 700 اف درهم كومبوزي لي زاكسيون اون نيميرير ليبيري توتالمون. يعني حنا كنهضرو دابا غير على كا جينيرال. في هذا الفيديو غنهضر لكم على كا عاديه كيفاش كنخدموها ليبيري توتالمون لا في اون ناتور لا في اون نيميرير. انا نعطيكم واحد يعني نسيت ما كتاف لي زابور. الا كانوا عندك لي زابور اون ناتور اوبليجي انهم يكونوا ليبيراسيون توتال في لو جور ديال لا كونستيتيسيون. بالنسبه لي زابور اون نيميرير كيعطيك الحق انه ماشي مشكل، ولكن خاصك او موان تكون ليبيريتي لانكار من هذوك لي زابور اون نيميرير. يعني 25% من لي زابور اون نيميرير خاصهم يكونوا ليبيرو في لو جور دو سوسكريبسيون ولا لو جور دو بروميس. بالنسبه لي زابور اون ناتور ليبيري توتالمون في لو جور ديال لا كونسيسيون دو شاك سوسيتي. قال لك هنا كومبوزي لي زاكسيون اون نيميرير، يعني ديك الكابيتال اللي هو 700 الف درهم هو عباره عن لي زاكسيون اون نيميرير ليبيري توتالمون بار فيرسمون dans le compte bancaire de société. شنو comptabiliser les opérations de promesse. عندنا شنو البروميس؟ غادي نجي غادي نقول لك الكابيتال عندي هو 700 الف درهم وغنمشي اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير وغادي نحط فيه 700 الف. كابسيطه عندي ليبراسيون توتال
عندي اسوسي كونت دابورتون سوسيتي ان نيميرال وعندي لو كابيتال هو 700,000 درهم. اش كيتباع البروميس؟ كتباعها واحد لي كريتير سميتها لا رياليزاسيون ولا لا ليبيراسيون، سيتادير انه دابا انت درتي لا البروميس، يلا دابا شوف ليا اشنو ليبيراو هاد الناس، يعني خصني نصودي هاد الكونت ديال اسوسي كونت دابورتون سوسيتي كيفاش دخل. غنجي غندير اسوسي كونت دابور اون سوسيتي نيميرال. هذا غادي نحطو، غادي نديبيتي اش واخا عندي لي زابور كي دايرين نيميرال. فاش كنقول لك لي زابور نيميرال سيتادير انهم راه فلوس، ولكن هو عطاني قال لي كومبوزي ولا فيرسمون بار لو كونت بونك، دونك هادوك الفلوس دخلوا ليا بلا بونك. اذا غادي ندير اسوسي كونت دابور سوسيتي نيميرال وغندير لا عندي لو مونطون هو اللي يعني كابيتال كله 700,000 درهم. 700,000 درهم والبيلون راه باين. اش كيقول لك ودي دير البيلون مثلا ديال هاد لونتربريز، راه غدير لاكتيف ديال الباسيف. لاكتيف فيه لا بونك بوحدها والباسيف فيه الكابيتال، يعني عندي فلوس كابيتال و لا بونك. هنا كتزاد لك واحد لي كريتير الثالثه هي البايمون دي فري. قال لك مثلا ساشون كو انه هذيك لا سوسيتي دارت البايمون في هذا لو جور دو سوسكريبسيون لواحد لي فري، يعني غتشد هذوك لي فري دو كونستيتيسيون باش بيتو مثلا لا بونك، ودير لا بونك على حساب. هنا غتسمي بعدا لا رياليزاسيون لي كريتير الاولى، وهنا غتسمو بايمون ولا ريغلومون دي فري. دونك هادو هما لي تخوا كريتير اللي كيكونوا دائما وكيتعاودوا، بعدا خاصك تعرفهم يعني تضبطهم. الا ما ضبطتيش هاد لي كريتير غادي يعني راه هادو هما لا باز، يعني غير كنورمال. دابا حنا كنهضروا غير على ما دخلناش دوك لي كا اكسبسيونيل، غير كا ديال لي زابور اون نيميري ولا اون ناتور، نفس الحاجه كتطبق عليهم فاش كتكون ليبيراسيون توتال. يعني ما كاين كلشي كيجيب ليا لي زابور في النهار ديال لا سوسكريبسيون. الا كان عندي لي زابور اون نيميرال غنشد لي اسوسي كونت دابور اون سوسيتي، عندي عطاني 700,000 700,000 وغادي ندير كابيتال هو 700,000 وغادي نرياليزي يعني شحال دخل ليا، يعني هو دخل كلشي. دونك 700,000 لا بونك وهذا كريتير 700,000. ولي كريتير ديال لي فري راه كيكونوا دائما لي فري دو كونسيسيون لا بونك والبايمون دي فري، وكتحط المونطون باش دابا ملي كيقول لك ودي اون ناتور، نفترضوا انه هذيك 700,000 درهم دابا ما بقاتش اون نيميرال. انا عطيت اكزومبل يعني انه هادوك لي زابور يعني واحد لا سوسيتي عاوتاني كريات، ولكن قال لك ودي راه جاب لنا بحال هكا، جاب لنا لي زابور نيميرال ياك فيهم مثلا 100,000 درهم. جاب لنا مثلا ماتيريال دو ترونسبور بمثلا 150,000 درهم، وجاب لنا التيران ب 350,000 درهم. دونك هنا عندك 350 على دابا 500 600، وجاب لنا واحد مثلا ماتيريال ماشي ماتيريال، مثلا نديرو فوند كوميرس 100,000 درهم باش نساوي يعني لو كابيتال ديال السوسيتي. يعني واحد دوك لي زاكسيونير جابوا لنا لي زابور اون نيميرال 100,000، جابوا لنا الماتيريال دو ترونسبور 150,000، وجابوا لنا لو تيران 350,000. بلاتي ما كيبانش غادي نوصلهم هنا. جابوا لنا لي زابور اون نيميرال 100,000 درهم، جابوا لنا ماتيريال دو ترونسبور 150,000 درهم، جابوا لنا التيران 350,000 درهم، جابوا لنا فوند كوميرس 100,000 درهم. غادي نحسب هاد لي زابور، هادو هما لي زابور اون ناتور. خاصني نحسبهم شحال عندي 150 350 100,000، يعني عندي 400 500 600,000. هادو 600,000 هادو لي زابور اون ناتور او نيميرال 100,000. غادي يقول لك عاوتاني دير ليا لي زيكريتير نيسيسير بروميس رياليزاسيون بايمون دي فري. اش غدير؟ غنحطو نتا هادشي دابا
اول حاجه في البروميس غندير اسوسي كون دابورت اون سوسيتي اون نيميري. شحال جابوا لي ديال الفلوس؟ قلنا 100000 درهم. دونك خصني نحط 100000 درهم. قال لك علاش خصك اسوسي كون دابورت اون سوسيتي اون ناتور. شحال جابوا لي الطوطال ديالو هو 600000 درهم. هادشي كنهضرو غير بلو سامبل اللي دير هنا هكا نورمال الاولى. جاب لك قال لك ودي عندك دابا هذه الكابيتال هو 700000 نصف. من بعد نتايا جيتي اسيدي دابا بغيت باغي ندير لا رياليزاسيون. فاش غندير لا رياليزاسيون ما غتبقاش بحال الاولى، حيت لي زابور ما بقاوش عندي غير لي زابور اون نيميرير ولا بوحدهم، ولاو عندي لي دو. يعني ولاو عندي نيميرير اسوسي كون دابورت اون سوسيتي اون نيميرير، وعندي اسوسي كون دابورت اون سوسيتي اون ناتور. اشنو غندير؟ شحال عندي اون نيميرير؟ قلنا 100000 باش يدخلوا بلا 100000. عندي اون ناتور شحال فيهم؟ 600000 باش يدخلوا بلي كونت ديالهم. عندي تيران، تيران شحال تيران؟ تيران فيها سيدي 350000. عندي فوند كوميرس غادي يكون 100000. عندي فوند كوميرس، عندي ماتيريال دو ترونسبور بشحال؟ 150000. دونك من بعد تحسب هنايا غتلقى بانهم هادو هما لي زابور اون نيميرو ناتور. لا بونك تيران، فوند كوميرسيال، ماتيريال دو ترونسبور، هادو ثلاثة 600000 و 700000 و اون ناتور اون نيميرو بجوجهم 700000. دونك انت درتي لا رياليزاسيون. هادشي كامل مزيان كنهضرو في الكا نورمال. فري كونستيون الى عندك نفترضو هاد المره مثلا عندنا نقولو مثلا هما 10000 وخلصناهم بلا بونك 10000. غيجي يقول لك ودي دير لي دابا لي مثلا غيقول لك دير لي سميتو هو البيرون. ملي غنجي ندير البيرون عفوا ملي غنجي ندير البيرون غادي نحط لاكتيف ديالي، غادي نحط لي مونطون فيه ونحط الباسيف ولي مونطون فيه. اش عندي في لاكتيف؟ اول حاجه لاكتيف فيه لي زيمولاسيون نون فالور اللي هما لي فري دو كونسيسيون ولا لي فري بريليمينير. لي فري بريليمينير شحال فيهم؟ عندي فيهم 10000 غادي نحطهم. عندي دابا لي زيمولاسيون اخرين اللي هما تيران شحال فيها؟ فيها 100000. عندي فون كوميرس فيه 350000. لا عفوا تيران هو اللي فيه 350000. تيران هو اللي فيه 350000 وفون كوميرس فيه 100000 وماتيريال دو ترونسبور فيه 150000. غنمشي لابونك. لابونك دخل لي فلوس 100000 ولكن ما ننساش انه درت انا نبين لهم ديك الكونسيسيون من لابونك. دونك خصني نحيد ديك 10000 ديال لي بريليمينير. شحال 10000 اللي حيد من 100000 غتبقى ليا 90000 لابونك اللي بقات ليا توتال غيكون 700000 باسيف. غنمشي للباسيف عندي غير الكابيتال اللي جابوا لي هادو سواء اون نيمير فيه 700000. دونك غادي يكون فيه حتى هو 700000. دونك هنا نحاول نختصر لكم حيت راه الا بقينا الفيديو ما غاديش يقدر يتحمل لنا في يوتيوب. حاولنا نختصر لكم غير شويه بعد الفيديو كيفاش البرانسيب. غادي نحاول ندير ان شاء الله اخر نعاودو نشرحو شي حاجه اكثر في لي زابور بيرو سامبل ولي زابور اتيتور اونيرو. عاد ندخلو لي زيكار اكسيبسيونيل بحال الكاد الفيرسمون انتيسيبي، الكاد ديال انه الناس ما جابوش ليا الفلوس، الكاد ديال انه عطلوا ليا جابوا لي الفلوس، الكاد ديال انه عندك اكسيونير ديفيرونت يعني ماشي ما بغاش ولكن صافي صوت. دونك هنا غادي نوقفو. نتمنى انكم يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه شي حاجه، زاد لكم واحد لاباز دو دوني دونك تابونوا معنا في لاشين ديال طالب بالميمي. تعرفوا اذا جروب اف اس جي اس بالميمي اس ان اس اس راح نديرو معكم.